لي المكتب اللي تراجعوا عليه هاد الناس وما بغاوش يعطوه لينا. حنا تنعرفوا عند من فين كان عند البيت القصيد وعند من كيكمن المطلب ديالتنا. هاد الشركة الاسبانية اللي هي الزا ودات لينا هاد البطاقة. تمشي تشوف صحاب la RAD، شوف صحاب la RAD شدوا la retraite، باقي ما كيخلصوش الماء وما تيخلصوش الضوء. شوف السكك الحديدية باقي لدابا عندهم كارنيات باش يركبوا في القطار بالمجان، ماشي بالمجان، كمكسب ديالهم تا هما. يشوفوا صحاب السكك الحديدية يمشيو la RAM، la Royal Air Maroc، الخطوط الجوية الملكيه، يشوفوا المتقاعدين ديالها انهم مازال كيركبوا في الطيارات بواحد المبلغ جهيد رمزي كيستعملوه هما والابناء ديالهم الطائرة، اما العمرة اما الفسحة بعض الدول. يشوفوا هادو ياخذوهم كمثال. علاش حنا، علاش واش هذا هو الجزاء ديالنا؟ واش هذا باش كيكافيونا الاخوان؟ وراه من خلالكم تنحييو السلطات ورجال الامن هاد المحيطين بينا اللي كيسهروا على راحتنا، على كيامنوا الوقفات الاحتجاجية ديالنا، جزاهم الله بخير. وتنشكروا من خلالكم، كنشكروا رجال الامن اللي في الدوائر وفي المخافر، ملي كيوقف عليهم طوابسي يجيبوا contrôle، جيبوا طوابسي اخر، طوابسي شاد، طوابسي يجيبوا، وكيديه المخفر وكيطالب منه يخلص، كيقول ليه ما باقيش تجيبوا لينا هادو. انا قدامي سيد ال commissaire وغنسميه ال commissariat.